ضحى، انت شرحيها، ليش انت ما تسوين سنابك خاص؟ هسه انت مرة متزوجة، مو صحيح؟ نعم. متزوجة وعندك طفل، يعني سوي سنابك خاص، يعني أنا حالياً انت على أنا راح حكيك بانه أطلق انت بعد. انا راح اطلق. بسبب السجن؟ نعم. راح تطلقين؟ نعم، رفع دعوة قضية يعني طلاق، وان شاء الله نتطلق، لان بعد انسجنت. رجلك؟ قال لي إيه انت انسجنتي وبسبب المحتوى وكذا وهذه الامور. نعم. تحملين شخص هاي اللي صار كله، تحملين مسؤولية شخص؟ الله كريم، الله موجود، الله ياخذ الحق. بس ان شاء الله انا ان شاء الله يوم الثلاثاء عندي محامين، عباس التميمي، كلش محامي محترم ووقف وياي، وسجاد الموسوي وقفوا وياي، تحياتي لهم. طبعا هم الولد اعتبروني اختهم ووقفوا وياي، بس ما بيدهم شيء. زين سمحوا لهم ذول يفوتون؟ انزح.